شطيطحة دجاج مع les croquettes تاع البطاطا والدجاج، يجوا بزاف بنان. غير ديري حفظ la vidéo وروحي نديروه مع بعض. هنا في الطاجين حطيت شوية تاع الزيت، ضفت عليها حبه بصل اللي كنت رابيتها، قليتها مليح وضفت المراسم تاع الدجاج بهذه الطريقة، نقلوهم هما ثاني. بعدها نضيفوا مغرف كبيرة طوماطيش مصبره، وزدت عليهم 3 سنينات تاع الثوم اللي كنت رابيتهم. وهنايا نضيفوا التوابل اللي هما ملح، فلفل اسود وفلفل عكري، خلطتهم كامل مع بعض وضفتهم على الطاجين تاعنا، قليتهم مرة اخرى ومرقت بالماء، لازم يكون سخون. وهنايا في الاخير ضفت عليهم كمية تاع الحمص، انا كان عندي طايب من قبل. نغطوه ونخلوه حتى يطيب تماما. من جهة اخرى نجو نخدموا les croquettes تاعنا اللي فيهم نص صدر تاع دجاج، حبه بطاطا اللي كنت غليتها ورحيتها، ضفت عليهم مغرف كبيرة la chapelure، صفار حبه بيض، وضفت التوابل اللي هما ملح، فلفل اسود، توابل الدجاج وفلفل عكري، معدنوس. وهنايا ضفت عليهم مغرف صغيرة تاع ثوم بودره، تقدروا ديروا ثوم عادي. خلطت هاد المكونات كامل مع بعض، بعدها درتهم هكذا كرات وحشيتهم بجبن الموتزاريلا، كما تقدروا ديروا fromage blanc. بعد ما كملت كامل الكمية اللي عندي، نجو نديروهم في البيض، بعدها في la chapelure، بعدها نعاودو نرجعوهم للبيض ونعاودو نديروهم في la chapelure هكذا باش نضمنوا انهم ما يتفتحوناش في المقله. بعد ما كملت كامل الكمية اللي عندي، نروحو نقلوهم مباشرة في زيت سخونة ونار متوسطه حتى يطيبوا ويدونا هذه التحميره الشابه، والوصفه تاعنا تكون واجدة. ما بقى لي غير نزين الطبق تاعي، وهذه هي النتيجة اللي تحصلنا عليها. وصفه بزاف بنينه وسهلة. وصحة فطوركم، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.